فيديو اليوم مع Genshin Impact، ونجرب احنا وياكم شخصية جانيو الجديدة. مع انتهاء حدث banner البيدو جدد لنا بنفس اليوم banner جديد وشخصية جديدة اللي هي جانيو، شفنا لها كثير من التسريبات وشاركنا معكم على server ال Discord. فرابط server ال Discord موجود في وصف هذا الفيديو، مختص ل Fortnite دور الزومبي، ومختص كمان للعبة Genshin Impact وتسريباتها واخر اخبارها. ان شاء الله نزل banner اليوم تبع جانيو، جربناها للشخصية للاسف لسه ما حصلنا، لان مش فايت انا في ال pity او النسبة العالية عشان نحصل على شخصية legendary. فان شاء الله في الايام القادمة راح نحصل عليها احنا وياكم ونعمل مراجعة على اليوتيوب، لانه لازم لازم تحصل على الشخصية فعلا اسطورية. بنعرف ان جانيو شخصية ثلج، ومن زمان ب Genshin Impact بندور على شخصية ثلج. فما بدي احرق عليكم الفيديو، الشخصية جدا اسطورية. هي مش مراجعة للشخصية، ولكن جربتها على البث المباشر. كل يوم بنبث على Twitch، بنقعد تقريبا ساعتين لثلاث ساعات بنبث نلعب Genshin Impact. رابط قناة Twitch موجود في وصف هذا الفيديو، بتشرفونا اكيد يا شيوخ. فبدناش نطول عليكم، اذا انت جديد على القناة اكيد نتشرف فيكم تشتركوا معنا، وبنصير معاكم اكبر عائلة الشيوخ. لا تنسوا ال like، اتركوا مع الفيديو والاستمتاع الحقيقي مع شخصية جانيو. ولكن خلينا ايش نجرب، عملنا له claim test run ونشوف على ال test run كيف وضعها. هتفتح باكجات؟ وين يا معلم؟ وين افتح باكجات؟ نطول على الباكجات. وهي جانية نجربها. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه تحط وردة، شو احط البول عليها؟ Energy recharge, artifact, attack, increase damage by agents with more. okay هي العالي. talent طورين ال E على 8 برضه صعبة، يصير ضربات بتضرب. ال aim shot فيها بطيء. في charge level 1. okay ال E شو بتعمل؟ بيعتمد على HP. Skill damage لا من العادي. ال Q 15 ثانية، nice. Ice shard damage من ال attack، هاي من ال attack اللي جاي من على شيء. Refund 500 for use when crafting bow. Okay okay 20% crit damage bonus لل Q تبعتها. هلا يا انور، اهلا وسهلا، هلا يا قلبي، welcome welcome. After firing a frost flake arrow, the crit rate of subsequent frost flake arrow and their resulting bomb effect is increased 20%. Okay nice. هنجرب نقول بسم الله. شو بتعمل؟ طيب ضربت 5000، 6000، level 80، 3400. Nice. Damage العادي زبالي. فكعت ضربة خد. Okay nice. 5600. Okay ال Q 1400، 1400. حبت ال Q سريع. شوف الارقام تبعها. Attack 1400. Okay من 100% superconduct 1400، 3000 ضربة حرجة. كمان مرة. Okay عبت على السريع. Energy recharge spam يا معلم. حلو في الدائرة تبعتها كمان كبيرة، منين نلاحظ؟ Okay vibrate melt. Okay نجرب هاي الوردة، بتضل لازم تنفجر صح؟ انفجرت واعطت 3640 damage. Okay هلا الزعيم، هلا يا قلبي، هلا وسهلا. Damn. damn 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 يا عيال الوضع صح.